حضن امي قبل للكرسي جيت. من حضن امي قبل للكرسي جيت، ما سمعت الفدوة لله ويمشي قام. الله. اتكسرن خطواتي واحساسي بصباي، القاع صخرة وكانت الخطوات جام. وسجلوني بصف الاول واستحيت، الروح احسها تفرفح من اسمع قيام. الله. وابكي كل رفعة علم يوم الخميس، فشلة اقعد والعلم بالساحة قام. الله. بالمراية منيت اشوفه طول يوم، سنين اباوع طول بفراشي من انام. واملوني بباكر بباكر بباكر، واصبر بقيت، وباكر اتاخر وجن 20 عام. كبرنا والايام تمشي، كبرنا والايام تمشي وما مشيت. وانا والكرسي عشت قصة غرام، وكانت دموعي بثقل حسرات ابوي. لو سمع خطبة بنات من العمام. الله. كانت دموعي بثقل حسرات ابوي، لو سمع خطبة بنات من العمام. الدمعة سودة من الحزن على الخد تطيح، الما درى بحزني يظن بخدودي شام. الدمعة سودة من الحزن على الخد تطيح، الما درى بحزني يظن بخدودي شام. ياهو يرضى بطير مكسور الجناح، والسما قباليده غصت بالحمام. الله. جفوف دي استهلكت من الدعاء. الله. وظلت لهذا الوقت رجلي خام. جفوف دي استهلكت من الدعاء. الله. وظلت لهذا الوقت رجلي خام. ربي قعد حظي حتى اقدر اقوم. الله. ربي بس قطر الضوء الحلق الظلام، وافرح ببدلة عرس مثل البنات. صارت الحسرات بالريه ازدحام. خطوة واحدة امنيتي امشي لاي طريق. الله. حتى لو للمقبرة الوادي السلام. واحسد المشاية راحوا للحسين، وابكي على الحسين وابكي على الجدام. الله. وسلامتك. الله. الله يسلمك. الله يسلمك.